يسعد اوقاتكم. بتمنى تكونوا بخير. لو اول مرة عم تحضروا الشانل تاعيتي بتمنى تعملوا سبسكرايب ولايك، لان اليوم رح نحضر وصفة هيلثي صحية وسريعة وطيبة كتير وبتروي بهالشوب. رح حضركم اليوم وصفة ايس كوفي مثل ما شايفين، بتشهي كتير. بنصحكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. وهلأ خلينا نبلش بوصفتنا الغير شكل سوا. نعمل الايس كوفي السهل والسريع والصحي. نحن بحاجة لكوب يلي رح نقدم فيه، ورح ناخد معلقة من قهوة سريعة الذوبان، معلقة كبيرة فقط، وكمان رح نزيد عليها المي السخنة. رح نعبي حوالي نص الكوب، ورح نزيد كمان السكر الاصطناعي، او فينا نحط العسل كمان، ما في اي مشكلة. ومنحط السكر قد ما نحنا منحب. انا هون حطيت معلقة واحدة، معلقة صغيرة من السكر الاصطناعي، وطبعا فيكم تحطوا عسل مثل ما تفضلنا. وبدنا نستمر بالتحريك بما انه المي دافئ، هو رح يدوب لي القهوة والسكر مع بعض. وانا هون بحب شير انه يلي بعد ما شاف كيف حضرنا الايس كوفي الصحي، كمان عملنا وصفة ايس كوفي صحي وكتير طيبة طلعت. رح احطلكن الرابط بصندوق الوصف. نستمر بالتحريك لحد ما نلاقيهم دابوا عنا هالمكونات. هلأ كل اللي علي اعمله انه ضيف الحليب. عنا هون حوالي كباية حليب، نضيف بهذا الشكل. هلأ مثل ما شايفين صار عنا الكافي عنا جاهز. بس ليصير ايس كافي بكل بساطة رح زدله مكعبات الثلج، واكيد مكعبات الثلج اختياري. انا رح زيد هون 2 لان انتلى الكوب. طبعا فيكن تزيدوا اكتر، ما في اي مشكلة. واكيد اخر شي رح احط سترو، لحتى اقدم لكم هالمشروب الرائع لحتى تستمتعوا فيه بهيدا الشوب. هيك بتكون وصفتنا لليوم خلصت. اطيب واسرع ايس كوفي صحي، كتير بنصحكم تجربوه، وبتمنى تعطوني رأيكم بكومنت. وبنهاية الفيديو بتمنى اذا حبيتوا تعملوا اشتراك بالقناة وتعملوا لايك، وآرائكم كتير بتهمني. واكيد ما تنسوا تعملوا شير لاصحابكم. وانا بشوفكن بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.